هذا هو الميزان. كيفاش كتشد الميزان؟ فسر لنا كيفاش. انت مثلا دابا بغيت نهبط نسحبها، شو هو يضرب لي لتحت، شتي؟ الله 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 على عين. عاود لي، عاود لي، عاود لي الزول هذا ويلي. هذا الميزان. الله الله الله. كيتسمى دابا ما شاء الله عليك. هانت هذه الفرمه، هذه سميتها القفا. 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 كاين شي انواع ديال الفرمات واحد اخرين. مثلا هادي، يلا دابا هادو، هانت مثلا هذه complet كتسمى ال 24. 24. 24. شنو معناتها 24؟ 24 هذا الموديل سميتو ال 24. واي فرمه هنا كتسمى اي بياسه راه عندها اسم ديالها. ها يلا وين هذا؟ مثلا دابا هذه سميتها الخاتم. الخاتم زين. واللون خابوري. الخابوري. وهذه سميتها المشيطه. وهذا اللون سميتو فاروزي. فاروزي. وهذه سميتها اللوزه. وهذا اللون ابيض. هذه الشوكة حمراء. زين. البعيوي ابيض، الدريهم ابيض، المسيسه د المنشار حمراء، عظم الزيتون، القنديل د 24، هذا 24، هذا الصفيط، هذا الميال، الكاس، هذا هذه بوله، العرشه. الله الله الله. المحدود، النزق، وحنا خارجين. زيد زيد، هبط هبط. هنا كيتسمى هذا القطيب. هذا القطيب، هذه الرويصات. الرويصات. هذا الساروت. وهذا الدريهم. الرويصات، القطيب. سير الله يرضي عليك السي دريس انطاكي. هذا صانع تقليدي مغربي اصيل مدينة فاس. قبيلة قلت لي واحد العلم، قلت لي هذا الطين باش كتخدم كاين في فاس. ما كاين الا دابا مول الجبل ديال.